السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم النهاردة معانا في فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله بنستكمل موضوع مبنى البريكاست. النهاردة هنعمل الهولو كور سلاب. الحقيقة موضوع الهولو كور يعني كان زمان بيتعمل بطريقة، وقبل دلوقتي بحبة صغيرة كان بيتعمل بطريقة، ودلوقتي بقى في طريقة جديدة. فأنا حابب يعني إيه نتكلم في الطريقة اللي قبل دلوقتي. انا هتكلم دلوقتي سريعا عن زمان كان بيحصل ايه، بس ان شاء الله انا ناوي اعمل كورس عن موضوع الفاميليز، ادفانسد فاميليز طبعا، ان احنا ازاي نعمل فاميلي، فهيبقى في افكار كتير هنعرف نعملها مع بعض ان شاء الله. النهارده هندي نبذه كده سريعه عن موضوع احنا كنا بنعملها ازاي زمان قوي ودلوقتي هنعملها ازاي. نبدا بسم الله. اول حاجه هنروح على فايل، نيو فاميلي. كده احنا بندور على فاميلي. هتروح على libraries، سوري، تروح على ريفت 18، هتروح على فاميلي تمبلتس، هتروح على انجلش. هندور على فاميلي اسمها structure family beam and bracing، المفروض تبقى فوق. تمام. metric structure framing beams and brace. قول له open. هو دلوقتي فتح شاشة تانية خالص ملهاش علاقة على فكرة بالمشروع اللي احنا فاتحينه، فده حاجة ستاندرد موجودة عنده، فاحنا طبعا عايزين نخلي دي عبارة عن هولو كور. فأول حاجة عشان نعملها هولو كور احنا لازم يكون عندنا السماكة وشكل الستراندز هتمشي في الهول بتاعتها، شكلها ايه وعمقها كام. طبعا لان دي كلها متغيرات، فاحنا الفكرة الأساسية ان احنا هنجيب الشكل ده 2D من الأوتوكاد وهنحوله هنا ل 3D، وبعدين ناخده نحطه في المشروع بتاعنا. موضوع سهل وبسيط جدا، نمشي فيه واحدة واحدة. أول شاشة احنا فتحناها هي الريفرنس ليفل. طيب تاني حاجة نتأكد نفتحها إن هي الفرونت، وبعدين نفتح الليفت، وبعدين عايزين واحد كده 3D نقول له افتح 3D فيو. خلاص أنا كده فتحت أربع فيوز. أعمل إيه دلوقتي؟ منطقة وسطها هتكة من الكيبورد WT، وبعدين ZA. ده دلوقتي مش محتاجينه. تاني WT ZA. تمام. دلوقتي فتحنا الايه الشاشة الموجودة عندنا. هخش على الليفت ده مثلا، اختار الاكستروجن الموجود واقول له edit extrusion. كويس. هخش جوه، انا مش عايز المنظر ده، انا عايز احول المنظر ده الى ايه، البروفايل بتاع الهولو كور. فانا هشيله الريفرنس الموجوده دي، وهشيل كمان اكستروجن. انا كده بقيت مفيش اي حاجه عندي في الفيو. هروح رايح على insert import CAD. بعدين هشوف مكان انا مسيف فيه البروفايل بتاعه. تمام، هو ده. هقول له اوبن، بس اقول له current view only، اتاكد انه current view only. بعدين black and white. بعدين يفضل انا رسمه بالملي، اقول له هو بالملي عشان ايه ما يحصليش مشكله. كوريكت اوكي. قول له اوبن. خلاص هيطلع رساله انه هيبقى زعلان شويه، بس يعني ايه، نقول له يس. تمام. هو يقول لك اكسبلودنج امبورت انستنس، خلاص احنا نقول له اوكي ماشي انا موافق. تمام. هو كده عمل امبورت لل2 دي وحطه في قلب الايه البروفايل عشان يحوله اكستروجن. انا ده الشيب اللي انا عايزه دلوقتي لايه، لشكل البلاطه الهولو كور. بس خلينا ننبه ان هنا هيبقى فيه عيب خطير، ان هو دلوقتي صعب انك انت يعني السماكه جايه متحدده ثابته، انت عايز بلاطه 30، انا جايبها اوريدي هي 30 من الاوتوكاد. فانت الشكل لو انت عايز تعمل فيه اي ابديت، حتى المرحله اللي احنا فيها دلوقتي، بعد كده لما نعمل الفاميليز هنعرف نغير في كل حاجه، لكن حاليا يعني هيبقى السماكه بتاعته 30 والهولز ديت مقاساتها معروفه، فكل حاجه جايه على ان مش هيحصل فيها تعديل. فبقول له خلاص اوكي يا عمي انا مبسوط كده. شفت؟ تمام. هو كده حولها لايه،
لبلاطة هولو كور. طبعا هي دي عرضها متر، يعني العرض ده متر تقريبا. ف كده احنا يعتبر خلصنا جزء بسيط من المفروض يحصل في عشان تطلع وحدة هولو كور مظبوطة. المفروض نخش على الفيزابيليتي سيتنج ونحدد في اي فيو يطلع منقط واي فيو يطلع بتاع، يعني الحاجات الستاندرد ديت. الادفانس دي هنعرفها ان شاء الله في الكورس اللي هنعمله عن موضوع الفاميليز. كده خلاص، انا خلاص لازم اعمل سيف. انا هسميها هولو مثلا داش كور سلاب. تمام. في ملحوظه لما تيجي تسيف، قبل ما تسيف في اي مكان لازم تخش على اوبشن وتخلي 3 دي خليها 1. لا، ده ان هو بيعمل لك 3 باك اب فايلز، انت محتاج 1 مش محتاج 3. يعني احنا بنخليها 1 عشان ايه ما يبقاش فيه فراغات كتير مزعجه. فبقول له سيف. انا كده ايه خلصت وسيفت. بقول له بعد كده ايه لود انتو بروجكت. انا كنت فاتح المشروع الاول فانا عايزه لود على طول للمشروع بتاعي. احنا قفلنا المشروع صح؟ والله كويس. خش على اوبن بروجكت ريكاست. في الكاستم هو ده. تمام. قول له اوبن. احنا كنا قفلنا الشاشه ديت لما عملنا ال WT فهي دخلت معانا، فانا قفلته وهو قفل الايه البروجكت. فانا دلوقتي اتاكد ان انا لود انتو بروجكت تاني. انا كده ايه جات هنا البلاطه الهولو كور. تمام. اخش بقى على الجراوند فلور، وليكن انا هرسمها هنا. فاخش على استراكشر بيم، هتلاقيها موجوده عندك في هولو كور سلاب زي ما احنا قلنا. بمنتهى البساطه ترسمها هنا مثلا، وكده تكون اترسمت. هو طبعا ايه ما ظهرتش ليه؟ لان هو معمول كورس. لو عملتها ميديوم تظهر معاك، مفيش فيها اي مشكله. نخلي بس الخطوط تبان. عايز نخليها نكمل لغايه هنا كده. نكمل هنا كده. اوكي. نقول لها موف ام في من الكيبورد، ناخدها نسحبها كده لغايه ايه وش العمود. باقي ان انا ايه افرد الهولو كور ديت على الايه الطول ده كله. فانا هعمل لها اري، انا مش محتاج ان انا اقعد اعمل كوبي. ففي طريقه ان انا اشوف مثلا هي عرضها كام. هي عرضها متر زي ما احنا قلنا، بس نتاكد. نشيل السمكه تاني، نخش على هنا نشوف عرضها كام. متر تقريبا. فناخدها وتروح على array اللي هي موجوده هنا. قبل ما نروح array احنا قلنا عايزين نشوف الطول ده كله كام. مثلا يكن من وش العمود او هنا كده لغايه هنا كده كام؟ حوالي 56 متر. فاحنا هنخليها 56 مرة. فهتروح array تقول له 56. كويس. شيل لو في جروب اند اسوشيت دي تشيلها عشان بس ما يعملوش مع بعض. ونعلم عليها من هنا كده ونختار كده. هتفرد معايا على طول. تمام. شوف وصلت معايا ازاي. طبعا يتشال مفيش فيه مشكلة كده. ايه فردنا الهولو كور لغاية. لو ديت زيادة ولا حاجة ديت ممكن تبقى طبعا هو لوحده هيظبط الحكاية دي، لكن انت ممكن تظبط المقاس بعد كده تشوف مقاسها كام وتروح على الاوتوكاد تعدل البروفايل وتسحبه تاني، لان هي دي هتجيلك كده من المصنع هتطلب مقاسها كده او تقدر هتعملها ازاي. دي طريقة. الحقيقة الطريقة ديت طبعا زي ما احنا قلنا فيها عيوب، ان هي لازم تبقى موجودة بالاوتوكاد. مش هتعرف تغير في المقاس، مش هتعرف تغير في السماكة، مش هتعرف تغير في حاجة. عايزين نشوف فيها سيكشن كده نتأكد نشوف الدنيا معانا عاملة ازاي.
يعني كده اوكي. طبعا مش مشكلة، ارفعه مفيش حاجة ظاهرة، نقول له خليها ميديم، ظهرت معانا تمام. نخلي ديت 1:20 تمام عشان بس تبقى الدنيا كده كويسة كده. الايه البلاطات ظاهرة معايا بالشكل بتاعها، البروفايل بتاعها اللي احنا عايزينه. الحته طبعا بتعمل جراوتنج، بيبقى فيه ستيل هنا بسيط، لكن ده مش موضوعنا دلوقتي. دي طريقه، وزي ما احنا قلنا الطريقه ديت فيها عيوب اللي احنا ذكرناها. في طريقه تانية دلوقتي اصبح في فاميليز موجوده اوريدي مع البرنامج، فهنرسمها طبعا هنعمل الكور بطريقه تانية. هنروح على structure beam، هتروح المره دي على load family، structure beam load family، هتختار ديسك، هو في مشكلة تيم هنختار الديسك، هتروح على 18 هتختار فاميلي لايبراريز. هي المشكلة اللي حصلت عندي ان انا مش مظبط الاوبشن، مش مظبط اللوكيشن بتاع الفايل، فطبعا اللي مظبطها من الاول بتبقى الدنيا ماشية معايا، بس انا مش مظبطها اني بغير كتير. المهم ان هو هتروح على يو اس متريك، هتختار structure framing، بعدين تختار بريكاست كونكريت. هتلاقي موجود عندك حاجه اسمها ايه، بريكاست هولو كور سلاب، تختارها طبعا. خلاص هتقول له اوبن، هي دي طبعا تيجي جاهزه لو دخلت على ايديت تايب. هو هنا هيسالك تعمل طبعا دبليكيت على طول عشان ايه تغير زي ما انت عايز. هنسميها برضو هولو كور سلاب مثلا 300. على فكرة 300 ده مقاس كبير، يعني احنا المقاس ده مبالغ فيه بالنسبة للبحر الموجود ده بالنسبة للهولو كور، لكن احنا بنقولها على سبيل المثال. ولو عندك موقع او مقاسات فيها ديزاين يعني بتبقى الامور طبعا محسوبة. فاقول له اوكي. تمام، تقول له اوكي كده، سميناها 300، تقول له كلوز. احنا لسه على سوري، احنا لسه على ريكاست. هي هنا دي الفاميليز، انا دخلت على الفاميلي اللي احنا عملناها. دي غلطة ان احنا سمينا نفس الاسم. ف دي هتلاقي الفاميليز اللي احنا عملناها دلوقتي لود. طبعا اخش على اي واحدة فيهم، مثلا ولتكن دي، قول له edit type، قول له duplicate، هنسميها قلنا هولو كور. اوكي. هتلاقي هنا بقى موجود عندك ايه الدايمنشنز. الدبس مثلا هيبقى 150، لا احنا عايزين نعمل 300. الكور راديوس اللي هو الستراندز هتخش فيه، فانت مثلا 50 خليه 80 سنتي. كور اوفست 120، الويدث 1000. خلاص كده اوكي. هقول له اوكي وابدا ارسم الايه زي المره اللي فاتت. احطها هنا اي مقاس، احطها، هسحب على الكاميرا اللي هي دي تمام. اختار اونلاين عشان تظبط معايا، ما ظبطتش خلاص اسحبها كده مظبوط. اوكي نسحبها هنا برضو تمام، نملاها اونلاين كويس كده برضو. ايه بس دي البروفايل بتاعها مختلف. احنا كنا عاملين لو خدنا السكشن ده، خدنا سكشن هنا تاني، البروفايل مختلف عن التاني. هنفتحه نبص عليه، خلي السكيل بتاعه 1:20 مثلا. هنا البروفايل ايه مختلف. واضح ان احنا زي ما احنا شايفين دخلوا في بعض، ان احنا اخترنا كبرنا المقاس. ممكن تخش على edit type تاني، number of cores خليها 4، ما تخليهاش 6. نقول له اوكي كده ايه ظبطت معانا.
عايز تخليها داخله طبعا هنا، لكن هي ساندة من الطرف التاني، فهي معاك هنا مش هتفرق. تاخدها بقى تروح على الجراوند تاني، نعمل برضو اري زي المرة اللي فاتت. احنا قلنا كان المرة اللي فاتت 56، خليها 54. اتأكد دي منه مش موجودة، تعملها كده. عملت معاك ايه؟ array طبعا البلاطة دي كانت متر وشوية، متر و8 سم تقريبا، فاحنا لما عملنا اكتر من 56 فهي زادت ايه معانا وطلعت بره لان العدد كتير. لكن هنا طبعا عشان هي متر فطلع معاك بالظبط. تعمل الباقي ده كوبي، مفيش مشكلة خالص، بس تأكد ان هو مالتيبل. تعملها كده، تأكد فردت. اوكي، المقاس الباقي ده تعالى نعمله نشوفه كام ونعمل البلاط على قده. ودي احد مميزات الطريقة دي طبعا، هو نص، الباقي ده نص متر. فانت بتعمل edit type، تختارها، تعمل edit type، تعمل duplicate، هتعمل بروكور 300 في نص، 300 في نص يعني 500، لا نص عشان تبقى، او في، خلي اكتبها دي عشان بس تبقى واضحة، 500 width w 500، واقول له اوكي. هنخلي الدبس زي ما هو 300، والويدث هنخليه 500 برضو. اوكي، دي هنقول لها موف، عندنا على البلاطة نفسها كده، وناخد دي كوبي تاني كده. تمام، اصبح عندك ايه؟ بلاطة كولوكور. انت ممكن بقى تبقى تسحب تعمل سيكشن بقى كامل كده، نبص عليها كلها، تعمل سيكشن كلها. طبعا كان ممكن تعمل ستريتش للسيكشن نفسه، بس يعني ايه اسمع الوقت. كده عملنا سيكشن. الدرجة دي علينا عشان احنا في نعمله ميديوم كده. ظهرت معانا الايه نخليها شيدد بقى عشان يبقى ظهر كده باين. ادي الشكل التاني، وده الشكل الاخير برضو. تعدله، خليه مثلا الراديوس بتاعه خليهم 2، بلاش نعدل في الدايمتر الراديوس كده. اوكي، اصبح عندنا البلاطة الهولوكور بطريقتين مختلفتين. باقي طريقة تالتة اللي هي موضوع هي نزلت مع الريفت 2018، دي خاصة بالبريكاست اكستنشن. في اكستنشن هنا بيجي بيتضاف هنا خاص بالبريكاست، وهو اسرع من الطريقة اللي احنا اتكلمنا فيها ديت، لكن هو مش متاح عندي دلوقتي. لما يتاح ان شاء الله ممكن اعمل بيه كورس بعدين. لكن هو دي ميزة جديدة نزلت في 2018، تعمل بيها بريكاست على طول، سواء بولز او هولوكور او وات ايفر اللي انت عايز تعمله. ده نزل جديد في 2018. اتمنى يكون الشرح عجبكم. في كده احنا خلصنا الطريقتين مختلفتين. لاحظ بس معايا هنا ان اللونين مختلفين، وده ناتج من الماتيريال. احنا هنا نسينا نعمل اساين الماتيريال بتاعة البلاطة دي، فاحنا لسه فاتحين الفاميلي ما قفلناهاش. هتعمل كنترول تاب، هتروح على الفاميلي بتاعتك، تضغط عليها وتشوف ماتيريال، الماتيريال بتاعتك في المربع الصغير بتاعها. تروح على بريكاست كونكريت، تقول له اوكي خلاص، اقول له لود انتو بروجكت اوفر رايت. اوكي انا موافق. روح بقى على 3 دي دلوقتي، هتلاقي اللونين اصبحوا زي بعض. وبكده نكون خلصنا موضوع الهولوكور النهارده. الجزء الباقي ده ممكن نكمله احنا بعدين. اتمنى يكون الموضوع عجبكم. ان شاء الله المره الجايه بنعمل السلم بريكاست، ونعمل الكوربل بتاعه في منسوب الدور، منسوب الصدفه. اتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا كان عجبك يا ريت تعمل سبسكرايب في القناه وتنشر الفيديو على قد ما تقدر عشان غيرك يستفيد. ان شاء الله المره الجايه بيبقى درس مهم برضو من الدروس. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.